لنا 20 سنة بالمحاكم، لمين تشكي والقاضي غريمة؟ لمين؟ كل الأوساخ اللي بالدنيا لا تتجاوز 10% من اللي بيعملون إياه حتى يدعون. رمضان كله فلسطين عايشه الضرب والاعتقالات وخاصه في القدس، وسبب هذا الشيء هو واحد الحي سميتو حي الشيخ الجراح اللي كاين في القدس، واللي من زمان اسرائيل تابعه باش تخرج منه كاع المواطنين الفلسطينيين اللي هذاك راه الملك ديالهم ماشي ديال اسرائيل. الصراحه القصه قديمه وناضت خواد وقوالب وجراو على شي فلسطينيين ورماوهم للزنقه. هادشي كامل ان شاء الله غنشوفوه في هذه الحلقه، نشوفوا الانترو ونسافروا للقدس. السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. القصه ديال اليوم ولا بالضبط الحقره ديال اليوم غتكون من حي الشيخ الجراح. نشوفوا بعدا القصه ديال هذا السيد هو الطبيب ديال القائد صلاح الدين الايوبي وسميتو الامير حسام الدين الجراحي، وكانوا ملقبينه بالشيخ الجراح. ومنين مات تدفن تما وداروا له واحد الزاويه في ديك المنطقه، وفي 1895 بناو جامع فوق ديك الزاويه وتسمى مسجد الشيخ الجراح، وعليها هذا الحي تا هو تسمى بهذه السميه. هذا الحي كاين في القدس الغربيه وساكنين فيه غير فلسطينيين، هادشي بطبيعه الحال قبل ما تدخل اسرائيل. هذه البلاصه زمان كانت واحد البلاصه فلاحيه فيها الشجر ديال الزيتون منين كانت فلسطين تحت الحكم العثماني. وفي عام 1890 هذا العام غتنوض فيه واحد القضيه اللي هي اللي غترون كلشي. بداو اليهود ديال اوروبا تيهربوا في العالم كامل، والبلاصه اللي هربوا ليها القدس وفلسطين وكاع البلايص العربيه، حيت كان عليهم واحد الاضطهاد في اوروبا كامله. في واحد النهار جا للقدس واحد اليهودي سميتو يوسف بن رحاميم، هارب حتى هو من داكشي د اوروبا، وهو يعاونو واحد الفلسطيني سميتو خليل بن ابراهيم، ويا ريت ما عاونو حيت الحفايد ديالو غيلقاو مشكل من بعد. المهم هاد السي خليل كرا اليهودي الارض فلاحيه لمده 90 عام، حيت كانت الارض موجوده وشكون بغاها. داز عام مور عام حتى وصلت النكبه ديال 1948 فين دخلت اسرائيل على فلسطين. احتلت اسرائيل القدس الشرقيه، والناس اللي هربوا من فلسطين كلها جاو جلسوا في القدس الغربيه اللي كانت قابطاها في ذاك الوقت الاردن، وبقاو جالسين تما بلا ديور. من بعد 8 سنين ديال التخطيط ناضت وزاره الانشاء والتعمير الاردنيه ووكاله الانروا لتشغيل اللاجئين الفلسطينيين باش يمشيو لديك المنطقه اللي قلنا فيها الحي ديال الشيخ الجراح ويبنيو لهم ديور. حتى لهنا مزيان ناس جرات عليهم اسرائيل، قبطاتهم الاردن وديك الوكاله وغادي يبنيو لهم الديور. وزاره الانشاء الاردنيه وفرت الارض، والوكاله ديال انروا غتبني ل 28 عائله، وداروا مع هاد 28 عائله انهم يخلصوا واحد الثمن رمزي ككرا للمده ديال 3 سنين، ومن بعد غيعطيهم الملكيه ديال الديور. ولكن قبل ما تكمل الفرحه 1967 احتلت اسرائيل القدس الغربيه، وهنا تسالى الفيلم وخلى الملكيه ديال الديور ما تكملش. ولكن المعاناه الكبيره بدات في 1972 منين خرجت لجنه اليهود اشكناز ولجنه الطائفه السفرديم، هادو جوج جمعيات صهاينه في اسرائيل، وقالوا ان هاد الارض ماشي ديال الفلسطينيين اللي كاينه في هاد الحي وانما ديال اليهود، وعندهم وراق ديال 1885. You know this is not your house. Yes, but if I go, you don't go back. So what's the problem? Why are you yelling at me? I didn't do this. I didn't do this. But It's easy to yell at me, but I didn't do this. you are stealing my house. And if I don't steal it, someone else is going to steal it. No one is allowed to steal it يا عمي. זה לא שלי להחזיר. قبل من هذا الشيء بعامين خرجت اسرائيل بواحد القانون تيقول ان اي يهودي خسر الدار ديالو في القدس الشرقيه من حقه يعاود يرجعها. واسمع الحماقي داير. وخرجت حركه السلام الان الاسرائيليه وقالت ان القانون الاسرائيلي ما تيسمحش للفلسطينيين اللي مشات لهم الدار في 1948 باش يرجعوا الديور ديالهم، ولكن تيوليو ديال الدوله. شفتي على حماق؟ هما يرجعوا الديور ديالهم اللي مشاو لهم في 1948، ولكن الفلسطينيين لا، غيوليو الديور ديالهم ديال الدوله. אנחנו גם עוטפים בתוקף את הלחצים שלו לבנות בירושלים, ולצערי הלחצים הללו מתגברים בעת האחרונה. אני אומר גם לידידינו הטובים ביותר, ירושלים היא בירת ישראל, וכפי שכל עם בונה בבירתו ואת בירתו,
גם לנו שמורה הזכות לבנות בירושלים ואת ירושלים. כך עשינו וכך נמשיך לעשות. ونزيدكم في 1972 طلبوا دوك الجمعيات الاسرائيليه من المحكمه انهم يديروا الافراغ لواحد 4 ديال الديور فيهم الفلسطينيين، زعما الاعتداء على املاك الغير من غير حق. 1976 ديكلارات المحكمه الاسرائيليه ان دوك الناس عندهم الحق وعندهم وثائق تيقولوا بان ديك الدار ديالهم، زعما تنهضروا على الفلسطينيين، ولكن الارض اللي بناو فيها فهي ارض اسرائيليه. فهمت السطا؟ بنيتي دارك الدار ديالك ولكن الارض ماشي ديالك. 1982 مشات ديك الجمعيات عاوتاني لعند المحكمه الاسرائيليه وطلبوا منها الافراغ ديال 24 عائله وعندهم نفس المبرر، وحيت المحكمه الاسرائيليه فخاص هاد الناس يديروا محامي يهودي ولا محامي صهيوني. فنات 17 عائله من العائلات الفلسطينيه وداروا محامي توسيا كوهين باش يدافع عليهم، صهيوني غيدافع على فلسطين. عجائب الدنيا. ولكن شوفوا شنو غيدير لهم، بقاو تيضربوا في المحكمه 9 سنين ودوك الجمعيات ما كانت عندهم حتى شي وثيقه تقول بان ديك الارض ديالهم. جا عام 1991 هو ينوض داك المحامي اللي داروا ودار بهم مصيبه. جاب واحد الوثيقه للمحكمه وقال لهم بان هذه الوثيقه فيها لي سينياتور ديال كاع الناس الحي اللي تيقولوا بان الارض ديال اليهود ولكن هما كارين الديور من عندهم. وبهذه اللقطه ولا مول الدار كاري. فضيحه. واللي ما خلصش الكرا من دابا للقدام غيخوي. وداكشي اللي كان 3 ديور من 28 دار ما خلصوش الكرا، حيت قالوا الا مشينا تخلصنا الكرا فاحنا تنقول بان ديك الارض ديال اليهود وماشي ديال فلسطين، فما غاديش نخلصوا. ولكن في 2008 خلصوا كثر من الخلاص ديال الكرا. جراو على واحد العائله ديال الكرد، وفي 2009 يعني من بعد عام جراو على 2 العائلات اخرين، عائله حنون وعائله الغاوي، وسكنوا فيهم مستوطنين صهاينه. نبيل الكرد، هذا الرجل السبعيني من حي الشيخ جراح، يختزل قصة الحي مع الاستيطان. التقيناه بعد ساعات من تأجيل المحكمة الإسرائيلية النظر في التماس 4 عائلات صدر قرار بترحيلها لصالح جهات استيطانية. لاجئ من حيفا فقد نصف منزله لصالح مستوطن ومطالب بالخروج مما تبقى. هذا البيت اللي توسعت فيه أنا وهذا المستوطن اللي ساكن في بيتي اللي بيدعي إنه هو بناه وامه بنت البيت اللي بنت لنا اياه وكاله الغوث. هذا الادعاء تبعهم. لكن لما بنرجع للتاريخ هذه المنطقه من هون لاول الطور كانت كلها منطقه مزروعه بالزيتون وما فيها مباني. المباني انبنت بين ال 53 لل 56. هاد الناس الفلسطينيين عاشوا اكثر من 50 عام في هذا الحي. كما قلت لكم الحي كان فيه شجره الزيتون، ما كانت فيه حتى شي دار. والديور الاولى اللي غيتحطوا بمساعده الاردن وديك الوكاله داروا هذه 50 عام. فجات اسرائيل وجرت على هاد الناس. هذا البيت كان عمري 5 سنين، اخوتي كلهم اللي بعدي ولدوا في هذا البيت، واولادي ولدوا في هذا البيت، واولادي ولدوا في هذا البيت زي ما انت شايفه. وزيد على هذا الشيء ان 20,000 وحده سكنيه في القدس الشرقيه بغات اسرائيل تريبها، حيت قال لك ما بناوش برخصه. هذه الرخصه زعما خاصها تجي من عند الاسرائيليين، ما يجيبوهاش من عند السلطات الفلسطينيه. الامم المتحده تتقول ان اسرائيل في 2017 ريبات 142 دار كانوا فيها 233 عائله، وفي 2019 ريبات 190 دار كانوا فيها 254 فلسطيني. يرخص مالنا هي الكرامي ومالنا هم نركع والله لا لا لا. كل الدنيا علينا ما نخافوا الله بعيني. في هذه الايام الاخر ولا في العام الاخر ف 12 عائله فلسطينيه تيتسناو انهم يجريو عليهم من الديور. في شهر جوج 2021 خرج قرار من المحكمه الاسرائيليه تيقول ل4 ديال العائلات يخويو، وفي مارس 2021 خرج قرار واحد اخر تيجري على 3 ديال العائلات، ومن بعد عطاوهم مهله الاوت غشت. هاد الاسر العدد الافراد ديالهم هو 32 واحد وخايفين اللي يوليو لاجئين. لا طبعا اللي صدر بحق عائلتنا لغايه الان مش عارفين شو بدنا نسوي، يعني طلعونا هيك بالسهوله هاي، واحنا زي ما حكيت لك من 56 لغايه الان في حاله توتر، في حاله نفسيه صعبه، مش عارفين شو بدنا نسوي. حسب تجربتي مع العائلات اللي اخذوهم بسنه 2008 و2009 شفت العذاب اللي تعذبوه، كيف قعدوا تحت السماء هيك 4-5 شهور. في 14 نفر، 7 صغار و7 كبار. مش راح نطلع، ايش ما بده يصير يصير.
زي ما قلت لك احنا مش راح نطلع، واذا بدنا نطلع يقتلونا بنطلع، غير هيك مش راح نطلع. هادشي كامل دايرها اسرائيل باش تبيع الاحياء القدس العربيه، ويبقى القدس بعيد على العرب، ويكونوا اليهود هما اللي قراب. ناضت الاردن وعيات ما تهضر بالوثائق ديال 1956، وكاين جمعيات فلسطينيه جابت وثائق ديال ذاك العهد فين كان خليل بن ابراهيم كما قلت لكم شحال هادي في 1891 جابوا الوثيقه ديال الكرا ديال 90 عام، ولكن المحكمه تقول لهم بان هذه الوثائق غير كافيه. بالعربيه تعربت والله لا ديتوها. المصيبه اسرائيل ما باغاش غير داك الحي، ولكن كاينين احياء اخرين بحال منطقه كبانيه هارون ومنطقه فندقي شبرد وكرم المفتي، وهذا الشيء علاش نهضر روينا في القدس. وزاد التروينه منين دخل الجيش الاسرائيلي للمسجد الاقصى في ليله القدر. الطامه الكبرى ان منين بدات هذه المظاهرات فنض تويتر وحبسات اي واحد تيدير هاشتاغ حي الشيخ الجراح وبلا سبه. دار 8 في شهر 5 2021، هذه يومين ولا 3 ايام، خرجت اداره تويتر باعتذار وقالت لهم بان هادشي كان عطب تقني وحنا ما عندناش اليد في هادشي، ودابا راه تحل وتنعتذروا لكاع الفلسطينيين وكاع الناس اللي داروا داك هاشتاغ. المهم الفهم يفهم. ما غنقولكش في هذه الحلقه دير جيم وابوني، وانما غنقولك دير بارطاجي باش الناس كلهم يعرفوا شنو واقع، حيت بزاف الناس يجيو لعندي تيسولوني شنو وقع لفلسطين، وحنا حيت ولفنا ان فلسطين ما عمرها ارتاحت فبان لنا بان داكشي عادي بحال داكشي اللي وقع قبل. ولكن هذا المشكل ديال هاد الايام غيجريو على ناس من الحي ديالهم، وحيت الناس بزاف ما عارفينش فبارطاجي الحلقه. ما بقى ليا غير نقول لكم تهلاو.